مهاجم من العيار الثقيل، وصل قمة نضجه الكروي، تحول من قط أمام المرمى إلى سفاح للشباك يضرب ولا يبالي، متصدراً هدافي الليغا الإسبانية والحاكم بأمره بالأبطال، مقترباً من مجد الكرة الذهبية، ولن يستطيع أحد سلبه إياها إن حقق الكأس الأعرق للأندية عندما يواجه فريقه ريال مدريد ليفربول في نهائي دوري أبطال أوروبا. إنه كريم بنزيما أو الحكومة. لطالما عانت منه جماهير الميرينجي بأولى مواسمه في سانتياغو برنابيو، وكان محطة للسخرية والتهكم لإضاعته فرصاً تهديفية سهلة، وها هو يتخلص من الضغوط والقيود التي عرقلت مسيرته مبكراً مع الملكي، ليتحول بنزيما مع مرور الوقت إلى الملهم والمعشوق الأول للجماهير البيضاء بعد توهج كبير وتألق خارج العادة على مستوى تسجيل الأهداف وصناعتها، محققاً أرقاماً مذهلة ساهمت بتتويج ريال مدريد بلقب الدوري والسوبر الإسبانيين، وتأهل لنهائي دوري أبطال أوروبا مع تصدره ترتيب الهدافين في الليغا والأبطال. القناص الفرنسي بدأ بجني ثمار صبره، وأصبح سلاح الملكي الفتاك الذي يهابه الجميع. فما السر وراء هذه الانتفاضة التي أرعبت الخصوم وأطلقت العنان لأسطورة سيخلدها التاريخ؟ أسرار التألق والتوهج. حسب المراقبين، فإن المستوى الكبير الذي يقدمه نجم ريال مدريد يعود لأسباب عدة ساهمت في هذا التحول الكبير لديه، بداية من تفرغه لمهمة تهديف، إذ أن ما وصل إليه بنزيما لم يأتي من فراغ، فالأمر حدث بشكل تدريجي، حيث بعدما كان الجمهور المدريدي بشكل عام يصب جام غضبه على كريم، أصبح محط أنظار وإشادة الملايين. ذلك جاء بعدما تخلص بنزيما من فكرة كونه اللاعب الذي يفتح المساحات لزملائه، وذلك في ظل وجود أيقونة وماكينة تهديفية بحجم كريستيانو رونالدو. لكن الآن أصبح الضوء مسلطا أكثر على ما يفعله أمام الشباك، ثم تخلصه من قيود الدون، إذ أن رحيل رونالدو عن ريال مدريد ساهم في رفع قدرات بنزيما الهجومية، بعدما أحس أن عليه حملا ثقيلا لكونه رأس حربة الفريق، لتصبح وظيفته الأساسية هي تسجيل الأهداف، وهو عامل نفسي مهم بدأ به الفرنسي مشواره نحو أرقامه القياسية، ليثبت للجميع أنه نجم ويستحق التقدير على ما يقدمه. بنزيما صار تدريجيا النجم الأبرز في ريال مدريد بعد انتهاء حقبة رونالدو، لكن وجود ليو ميسي في صفوف الغريم التقليدي برشلونة كان كافيا لتحويل الأنظار إلى الكامب نو، بوصف ليو الأيقونة الأبرز في المسابقة بأكملها، وحتى المنافسة معه ولو كانت حامية إلا أن نهايتها معروفة أمام لاعب بحجم ميسي. أيضاً رحيل ميسي جعل من بنزيما بطل لليغا، حيث تخلص كريم من عبء تواجد ميسي في جدول هدافي الليغا، فلا يوجد أحد لدى الغريم برشلونة أو فرق الليغا قادر على منافسته. وبمغادرة البرغوث الأرجنتيني إلى باريس، شعر بنزيما أنه أصبح بلا منازع وأن العالم كله في يده، خاصة في ظل قوة الفريق الهجومية هذا الموسم. بدأت نوايا بنزيما بتقديم موسم تاريخي تظهر بعد تتويجه بالسوبر الإسباني على حساب الغريم الكتالوني، إضافة لدوره الكبير في حسم لقب الدوري لفريقه، عدا عن قيادته الميرينجي لنهائي دوري الأبطال لمواجهة ليفربول الإنجليزي، حيث أظهر النجم الفرنسي قوة نفسية كبيرة استمدها بعدما وصل إليه إحساس أنه أصبح النجم الأول لليغا. وما يطمئن بنزيما أن ميسي أصبح بعيدا جدا عن فكرة تدمير موسمه التاريخي والأسطوري مع ريال مدريد، والذي يأمل بأن يكتبه بأحرف من ذهب عند حمله للكرة الذهبية. كما أن ما زاد من حماس بنزيما وتوهجه مؤخرا حالة التخبط والأزمة التي يعيشها برشلونة، الذي أعطاه حافزا لاستغلال الفرصة له ولفريقه بأفضل طريقة ممكنة، كذلك بلوغه مستوى لياقة بدنية عالية ومتميزة، إذ أن التحول الكبير الذي طرأ على جسد بنزيما كان نتيجة لتدريباته المكثفة يوميا التي أسهمت في ارتفاع مستواه وتألقه رغم تقدمه بالعمر وبلوغه سن 34. أيضا شارة القيادة واللحية كانتا عاملين مهمين، حيث بات النجم الفرنسي الكابتن الفعلي للفريق،
وأصبح تأثيره واضحاً على زملائه داخل المستطيل الأخضر. تزامن ذلك مع نضجه وإطلاقه للحية منذ عام 2015 ليمنحه مظهراً جديداً وكاريزما قيادية أكثر، إضافة للسر الكبير أو تميمة الحظ كما يصفها بعض مشجعي الميرينجي، وهي الضمادة التي تغطي يده اليمنى منذ 3 سنوات، حيث أنها تمثل التزامه الكامل باللعب للفريق، ويرفض معالجة الكسر في أصابعه لأن ذلك يعني غيابه عن الملاعب لنحو 3 أشهر، وهو ما يرفضه كريم. أيضا رقم القميص، إذ أن في موسمه الأول مع الريال ارتدى رقم 11، وعندما وصل كريستيانو حصل على رقم 7 وحاز بنزيما على الرقم 9، وهو الرقم الذي يعطى عادة للمهاجم الهداف أو رأس الحربة. وفي المواسم الأخيرة أثبت النجم الفرنسي أنه جدير بحمل هذا الرقم. وأيضا تسريحة شعره التي تغيرت على مدار السنين، لكن الخطين الأيقونيين في رأسه بقيا جزءا مرتبطا به رغم القصات المختلفة. كذلك طريقة احتفاله بالأهداف التي غيرها من جعل يديه على شكل مسدس يطلق منه نار إلى فرد ذراعه في الهواء كأنه نسر جارح. ولا ننسى دور العائلة المهم في حياة أي شخص، وهذا ينطبق على كريم، حيث أنه عند مجيئه إلى مدريد كان أعزبا، لكنه الآن رب أسرة ولديه طفلان، وهذا جعله أكثر استقرارا على أرض الملعب وشكل له حافزا إضافيا، إضافة للكرة الذهبية التي هي حلم مشروع لنجم الملكي، حيث أن رحيل رونالدو سمح لبنزيما بالتألق وأعطاه الدافع للحلم بالتتويج بهذه الكرة، إذ بات الآن مرشحا قويا وأقرب للفوز بالجائزة. وأخيرا شاركته مع النجم البرازيلي فينيسيوس جونيور داخل الملعب، إذ أنهما شكل معا أحد أقوى وأفضل الثنائيات الهجومية في أوروبا، مساهمين في أهداف الفريق بنسبة 63%، حيث يعتبر الشاب البرازيلي بنزيما معلما ومرجعا له داخل المستطيل الأخضر. ونهاية، برأيك هل يوجد سر آخر لتألق بنزيما لم نذكره؟ وبعد أدائه الخرافي هل سيتوج بالكرة الذهبية